Assalamu alaikum azulfillah wal matahalli. Bonjour aux amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. جيت ندير الخوت la vidéo تاع اليوم. Le thème principal va être الحراك تاع غدوة 1er novembre, يعني la date symbolique تاع اندلاع الثورة. Donc on va discuter un petit peu على le topo général ou les objectifs. قبل ما نطرق لهذا الفيديو لهذا السوجي هذا حبيت نكسر مع حبابنا على la vidéo précédente, une petite rétrospective vite fait. وين الناس comme d'habitude, comme à notre habitude, حنا الشعب الجزائري ولا العرب en général عندنا مشكل كبير, عندنا un très très gros problème, c'est-à-dire كي يكون إنسان il discute sur un sujet. واش نديو الأمور السطحية, quelques paroles هكذا اللي قالهم ولا quelques phrases. On les analyse dans notre petite tête, à notre manière, بالمعطيات تاعنا والمعتقدات تاعنا et nos convictions, et on les traduit. On l'oublie une seule, voilà, tu dis ça, il y a que Alger qui prime, il y a que la bataille d'Alger, ou على الثورة, وكانت الناس تخدموا منها. شوفوا يعني où les gens العقلية تاعهم تروح. أنا رحت لكم يعني صلب الموضوع في السوجي هذاك. قلت لكم باللي et c'est une réalité historique, العالم بأسره المؤرخين ولي زوبسيرفاتور في هذاك الوقت قبل ما تزيدوا نتوما وقبل ما نزيد انايا كاع ما كنتوش كاع تكزيستيو. داكور, كانت الناس في هذاك الوقت ديجا عندها دو تري او نيفو يكتبوا اشياء على الثوره الجزائريه, كانوا قالوا باللي لا شوز كي a donné une vitrine à l'international وين l'opinion publique internationale مش ندير غير على l'opinion française parce que c'est 50 opinion française و50 opinion internationale, وين صاروا ضغوطات ضخمه على فرنسا في هذاك الوقت. La vitrine, c'était la bataille d'Alger. Parce que tu vois, وين بانت الحقرة, وين بان القمع, وين بانت la torture, وين بان كما يقول لكم le mépris, وين بانت باللي l'armée دارت un blocus وتقمع في الشعب. C'était la bataille d'Alger. Parce que وعلاه tout simplement مانيش نقول لكم باللي المجاهدين والشهداء الله يرحمهم اللي كانوا يخدموا في النواحي العسكريه المختلفه تخليو لو تيريتوار كانوا يلعبوا في الدومين ولا كانوا يصيدوا. نو, انا نقول لكم هادو كانوا يديروا خدمه اون بروفوندور. بصح الحاجه اللي بينت نوتر كوز انترناسيونال كي نو a donné accès à l'indépendance هي لا باتاي دالجي. لا باتاي دالجي كما يقول لكم معترف بها دوليا باللي تما كانوا كاينين دي كوريسبوندون المان, كانوا كاينين دي كوريسبوندون امريكان, وين داو دي زيماج و دي فوتو, داروا تقارير للواشنطن بوست في هذاك الوقت, للغارديانز كانوا كيكتبوا علينا باسكو كانوا عندهم دي كوريسبوندون في الجي في هذاك الزمان هذاك. كتبوا خرجت على الانترناسيونال دي فوتو باللي الشعب راهم مقموع من طرف الجيش الفرنسي ايتو. عطاتنا ان ايكو, زادت لا دبلوماسي خدمت اون باراليل على بوجي كالكو لوفيي, وين فرنسا تلقات ضغوطات كبيره من الدول العظمى في هذاك الوقت. ستادير جابوا لهم دي بروف, قالوا لهم لي بروف بلا كتضربي في الشعب ولا كتحقري في الشعب و tu obliges les gens باش يكاسوا لور غريف, و tu obliges les gens à sortir de chez eux, راه كتكسري في الديور, راه كتحقري, اعتقالات يعني كيما يقول لكم لي زاريستاسيون سومير واشياء من هذا القبيل. واش كان صاري في لي بروفانس الجيريان, ستادير في قسنطينه, بجايه, جيجل, بلاد الشاويه, بلاد قبائل في هذاك الوقت il y avait un blocus médiatique, c'est-à-dire ما كانوش كاينين دي كوريسبوندون, كانت غير لو سيرفيس كومونيكاسيون تاع لي زارمي في هذاك الوقت اللي كان يصور يمونطري دي زيماج هكذا في ليانا في الارشيف اي ان ا, كنت تلقاوهم وطابي ارشيف اي ان ا تسيبوهم, يوري لك واش حب, يوري لك يعني واش حب هو حبك انت تشوف. كان هكذا كيكومونيكي افيك لوبينيون بوبليك فرونسيز في هذاك الوقت. La bataille d'Alger, elle a démontré le contraire. باللي réellement ثورة, باللي réellement الشعب راه مساند, باللي réellement الناس راهي contre la politique qui était utilisée في هذاك الوقت. دونك الاشياء هذو طرقت للعالم à travers la bataille d'Alger. c'est-à-dire دائما كل حرب كيما نعطي لكم l'invasion تاع لا روسي, كي نهضروا على l'invasion تاع لا روسي مثلا par l'armée allemande في هذاك الوقت نهضروا على ستالينغراد باسكو سيتي لو بوين كولمينون اللي خرج القضيه هذيك في العالم. داكو خاوتنا نهضروا على لا ليبراسيون تاع لوروب, نهضروا على الديباركمون تاع النورماندي. داكور, الوغ كي يا دو ديباركمون, يا ديباركمون في السود, يا ديباركمون في النور من جهه لا نورفيج, ما نهضروش عليه بزاف, نهضروا على لا شوز كولمينونت
اللي تبين une cause à l'international. هذه هي خوتي النقطة اللي حبيت نفهمكم. ما قلت لكمش المجاهدين الشهداء الله يرحمهم ما خدموش وكانوا يقصروا ويلعبوا في الدومين والكارتا. نو داروا خدمة اون بروفوندور، صافي هما وجعوا ليطا في هذاك الوقت كما يقول لكم الدولة الفرنسية في العمق تاعها في الجيوش، لو مورال دي تروب سور لو تيران وضروا يعني لي كولون في هذاك الوقت سور لو تيران اي تو. بصح مالوغوزمون لافير قعدت الجيرو الجيريان في الصوره الجيريان ما خرجتش على الانترناسيونال. لوبينيون بوبليك فرونسيز ولوبينيون بوبليك انترناسيونال كي بداو تصاور يلحقوا من لا باطاي دالجي تشوفوا عجايز بالحايك في الارض والعسكري ضرب فيها، شافوا الباربوليو سونتر فيل، شافوا لي باراشوتيست، شافوا هذاك الشيء قال لك ايفيكتيفون راهي ناقضه حرب في الجزائر. باسكو من قبل كانوا يعيطوا لها لي زيفينمون دالجيري، ما كانوش يعيطوا لها لا غير دالجيري. كي جات لا باطاي دالجيري ولات تعيط لا غير دالجيري، ولات اوفيسيالمون لا بريس انترناسيونال اي لا بريس فرونسيز تقول لك لا غير دالجيري. فاق الشعبي الفرنسي وفاق لونجلي وفاق الامريكان، باسكو قلت لكم كانوا كاينين دي زارتيكل ميم بار لو غارديانز ونيويورك تايمز وهادو لي غرون جورنال انترناسيونال كتبوا كان سا اكزيست انكور لي زارتيكل هادو كتحوسوا عليهم تلقاوهم كتبوا على لا باطاي دالجي وما صرا في لا باطاي دالجي. دونك هي عطات لنا الصدى ان ايكو على الانترناسيونال. لو كان ما صراتش هذيك لا باطاي دالجي نقدر نضمن لكم بلي القدم كما يقول لكم الاقدام السود ولي بارتيزون اللي كانوا تاع الجيري فرونسيس في هذاك الوقت والله ما يطلبوا، باسكو لوغ فوي دو روت ما كانتش كاع مكتوبه لانديبوندونس، ما كانتش تكزيستي في لا فوي دو روت. ني تاع ميتيرون في هذاك الوقت اللي كان بروميي مينيستر دو لانتيريور، ني بيير جوكس ني دو غول، ما كاينه كاع في لوغ فوي دو روت استقلال الجزائر، ني ا تيرم ني ا كور تيرم ني ا لون تيرم، ما كاش. Qu'est-ce qui a précipité la bataille d'Alger? قال لك رانا عندنا ضغط دبلوماسي خارجي على واحد بوكو دو بيي اللي كانوا مسانديننا في هذاك الوقت بارك الله فيهم، عاونونا بزاف، والدبلوماسيه الجزائريه خدموا وليماج لا غير دو ليماج، سي سكون ابل لا غير دي ميديا. ربحنا لا غير ا ليماج، ستادير ولا الشعب يبان راه محقور، اطفال ياخذوا في العصا، النساء ياخذوا في العصا، الشيوخ ياخذوا في العصا par des soldats, c'est-à-dire c'était même pas des policiers, il y a des askari d'arbor. On a gagné la bataille de l'image. La bataille de l'image est très importante dans tout conflit. Donc, Khawti, Nes, ils ont interprété les dires de l'année 2020. Oui, واحد كتب لي التوراة الشاوية. كاع الجزائر ماشي غير الشاوية، كاع الجزائر وعلى خيروا لا سامبوليك. لا سامبوليك تاع اندلعت اول رصاصه في البلاد الشاويه هذيك هما سي لوغ سامبوليك هاد الناس اللي كتبوا التاريخ تاعنا من بعد. الوغ كو الجزائر كاع كانت مجنده، بلاد قبائل كانوا واجدين في لو سونتر والانتيريور في الشريعه والجبال تاع الزبربر والخضاريه والناس كانت واجدين كيف يعني خيروا برك ديك لا سامبوليك تاع لك لازم شوازي ان اندروا لوندروا شوازي سي البلاد الشاويه. هذا ما كان سامبوليك اندلعت اول رصاصه. دونك كيفاش اندلعت وشكون مدلعها وشكون تيراها الله اعلم. مي المهم انا واش حبيت نفهمكم دون لونسومبل كاع الجزائري كاع الشعب الجزائري وكاع المجتمع بالاخص المجاهدين والشعب العميق والثوره والشهداء الله يرحمهم، الناس خدمت الثوره، كاع خدمت الثوره داكوغ. ميم كاين حاشاكم حيوانات تاع الزريبه ورفدوا السلاح ورفدوا اشياء من هذا القبيل ورفدوا الناس ولي بليسيتو. C'est-à-dire toute l'Algérie a contribué. بصح لا فيترين اللي ربحتنا لا غير ليماج سي لا باطاي دالجي، هذا نعبوها ولا نكروها، هذه حقيقه. دونك خاوتي اليوم هاد ابخي لا ريتروسبكتيف هذه نقصها لكم على الحراك تاع غدوه ان شاء الله. الحراك تاع غدوه ان شاء الله كاين ناس راهم يكتبوا لي دي ميساج قالوا لي وي وانت tu es contre le vote تاع 2019 le 12 2019 le 12 décembre وراك تحرض في الناس وراكم تعرفوكم على بيتود. دونك نتوما انا نريبوندي لهم بكل افيك توت سامبليسيتي. نتوما يا ناس اللي راكم تكتبوا لي في لي ميساج لو كان تقراو لي ريبونس بيرسونيل تاعي قلت لهم الله يسهل عليكم، حبيت فوتي لو 12 تحكم لا كارت ايدونتيتي ولا كارت دو فوت وتروح البيرو دو فوت تفوتي، الله يسهل عليك فوتي. انا جابيل بيرسون باش يبلوكي لك الطريق ولا ما يخليكش تروح تفوتي، روح فوتي الله يسهل عليك. وانا يا شخصيا راني كونتر هذا لو فوت هذا، جو لو دي جو لو رودي باسكو الناس قالوا لي ما فهموش، جو سوي كونتر لو فوت تاع لو 12-12. فهمتكم وعلى اترافير اون ديزان دو فيديو قلت لكم لي كونديسيون لي بريالابل
ou comme les garanties de transparence, les garanties comme d'une bonne organisation, les garanties d'une sérénité, parce que tu vas voter, les jours de vote, normalement, c'est des jours fériés ou là, non travaillés. Tu sors tranquillement, tu sors tranquillement. Des fois, c'est même des fêtes. الناس يدوا معاهم ولادهم ما يروحوا يفوتيو. انا هذا نشوف les conditions générales يعني تاع la quiétude ou la tranquillité مش متوفرين دا تروح تفوتي ودون دو رو بلو لوان الناس تعيط وتضرب في المهله وتقول لك نو الفوت هذه سيتادير كونتراديكسيون راك دير حاجه qui ne fait pas unanimité au sein du peuple, qui ne fait pas unanimité. C'est-à-dire qu'il تكون فئه contre le vote, فئه pour le vote ما تقدرش تورغانيزي الفوت. D'accord, que ça soit pour les raisons que je viens de citer. Les raisons que je viens de citer. Donc, النقطة هذه الناس هذوما يقولوا لي باللي حبينا نفوتي وانا قلت لهم الله يسهل حكم كارتك وروح فوتي ولكن الحالة إذا derrière جابوا لكم باسكو ما حين يجيبوا لكم vous n'aurez pas le choix, vous allez avoir que Mihobi, Tebboune, vous allez avoir Benflis, يعني الجماعة القديمة هما اللي عندهم les ancrages هما sûrement qui vont يعني كيما يقول لكم les dossiers تاعهم vont être validés, بالك ils vont valider Mesdor, ils vont valider des gens هكذايا pour donner un semblant de démocratie ou un semblant يعني d'honnêteté dans ce vote-là, الاختراعات هذوما. Vous allez vous retrouver, vous allez vous retrouver, la situation la plus probable, c'est bon le président. Vous l'avez remarqué, vous avez remarqué les derniers intervieweurs. Je ne commente pas ce qui se passe la justice algérienne. الله يسهل سقساوه قالوا له qu'est-ce que vous pensez de الاعتقالات وهذا الشيء هذا قال لهم je peux pas commenter le travail de la justice. Par contre il a pu commenter le fait que son fils a fait le الحبس دخلوا للحبس ولا eu des problèmes. Donc il a critiqué, il a été jeté, mon fils a été jugé à tort et jeté en prison. بصح tu commentes monsieur Tebboune بصح d'autre côté باش تكومونتي سجناء الرأي الناس اللي اعتقلوا باسكو واحد رفض علام واحد هضر ولا il a donné son avis sur sa page Facebook ou là sur sa page YouTube هذاك tu commentes pas. C'est-à-dire شوفوا la 2200 c'est-à-dire الانسان هذا il est pas net يبداها بالكذب وهذا هو الفيوتشر بريزيدون تاعكم. هذا هو الفيوتشر بريزيدون يعني من الارجح صافي تبون الفيوتشر بريزيدون. انايا شخصيا تبعت شويه لو باركور تاعو واش كان يخدم وين كان ونهار اللي كان يقول اقسم بالله هذا البروغرام تاع فخامته راح يجوز ويتطبق مهما كان الحال. دونك انسان كيما تبون لو كان يجوز بريزيدون ça va être quoi votre réaction. هذا الناس اللي راح يفوتوا ça va être quoi votre réaction. Ils vont me dire non, on va voter en masse ou ça sera pas Tebboune. Ça sera Tebboune votre président. Ça sera pas Tebboune, ça va être Mehoubi ou là ça va être Benflis واحد من السيستم. Vous pensez qu'ils vont vous sortir واحد candidat libre هكذا ما عندوش des casseroles ou du jour au lendemain demain par le biais de la constitution revisitée c'est-à-dire le président algérien c'est un monarque alors Malik ماهوش président. Vous pensez qu'ils vont prendre le risque يعطيو الانسان واحد parce que normalement c'est semi-présidentiel بصح avec la constitution revisitée راهي ماشي غير présidentielle راهي une constitution royale راهي كيما يقول لكم دستور ملكي. الملك عنده كاع لي بوفوار il destitue qui il veut il organise qui il veut il raccourcit les durées qui il veut il fait ce qu'il veut. Est-ce que vous pensez يجيبوا لكم انسان neutre ولا انسان وطني وناسيوناليست ولا patriote plutôt يحب البلاد وجديد وجون ومصغر وشباب ويبريزونتي بيان oui il accède à la présidence où il signe un décret يقول لك يا حاوز قايد صالح بدل l'état major parce que وزير الدفاع قايد صالح c'est le vice-ministre de la défense. Vice-ministre, il n'est même pas ministre, le ministre réel ça sera le futur président. Donc يولي هو المينيستر ينحيه قال قايد يروح لا روتات وانت الجماعه تاعك نجيب واحد اخرين ما يخليوهاش c'est même pas ما يخليوهاش ما يخليوش même pas انسان من هذا النوع il accède à la présidence. C'est pas possible, ce n'est pas possible. On va en discuter après le 12.
تعاودوا تقصروا وتستناو. vous attendez que هاد المترشحين هادوما que ça soit ميهوبي que ça soit بنفليس que ça soit تبون que ça soit كيفاش عيطوا سليمان بخليلي هذا ولا نقولوا يا سيدي يجوز هو ما يجوز سليمان بخليلي نقولوا حنايا انسان من هذا النوع هذا vous attendez que يسقم لكم البلاد ونولوا يعني بلاد متطوره و on va faire un braquet sur nos positions géostratégiques ou politiques ou stratégiques. Non, c'est pas possible. ما يقدرش باسكو علاه كيما نقول لكم الانسان اللي يجيب une nouvelle vision تاع un programme algérien. Il y a une nouvelle vision. لازم الانسان يكون كيما يقول لكم عنده واحد لا نوتراليتي ويكون تري جون. هذا هو الحل. الجزائر قلت لكم لازم لنا واحد جديد اللي جامي تقلد مناصب. صدق يكون تري كومبيتون عنده يعني كيما يقول لكم دي كونيسونس ماشي دي كونيسونس يعني دي كاليفيكاسيون دو باز كي سوا ايكونوميست ولا سكو فو فولي ولا يعني انسان عنده دو تري او نيفو تكنيك ولا دكتور ولا سكو فو فولي ولا مهندس ولا عنده المهم دي تري بون كونيسونس دو باز ou une très large connaissance de l'économie mondiale. قبل يعني نتخيلوا احنا même لو كان يجي انسان de ce type là كيما يقول لكم هاد الناس المترشحين اللي جاوا هادو عندهم العقليه تاع لونسيان ايكول c'est-à-dire c'est des rentiers. الجزائر عندها بترول. الانسان هذا ما يقدرش يدير براكي دو جور ما يخليوهش. سي تو c'est beaucoup plus profond que ça. c'est-à-dire son attaque وكاع les agences ou les responsables énergétiques في الجزائر والايادي الخارجيه هذوك تاع لي مولتي ناسيونال ما يخلوش يبراكي يجبدوا له دوسي يخلطوها لك من الداخل. صافي في لادمينستراسيون تتخلط من الداخل. يدير براكي فيزافي دو لارمي ما يخليوهاش يخلطوها له يجبدوا له دوسي يلصقوها له. سيتادير طونك الانتخابات هادو ما خرجوش ناس ريالمون لي جامي تقلدوا مناصب وناس باسكو مزدور نعطيكم اكزومبل. مزدور كان il était rattaché à l'ancien ministre تاع لي زافير ريليجيوز كان مستكلف بصندوق الزكاه. صديق ديجا خدم على لادمينستراسيون الجيريان وكان كونسيي في لي تيليفزيون دو سيستيم. دونك داخل في لي زاركان كان شغل بورت بارول يبيع ويهضر على لي سوجي ou agréé entre guillemets par النهار والاشياء من هذا القبيل. donc il faisait partie du système, l'ancien système. بخليلي كيف اعلامي très compétent dans son domaine يعني انسان لاباس بعقلي ولكن اعلامي au sein des télévisions algériennes. c'est-à-dire كان يخدم يد في اليد مع لا تيليفزيون الجيريان اللي كانت كونترولي باغ على بالكم شكون رب الجزائر l'ancien. عنده une société de كيما يقول لكم d'audiovisuel اللي كانت دير des émissions. les émissions اللي من كان يبيعهم لا تيليفزيون الجيريان وكان يبيعهم لي تيليشين بريفي فوندو. دونك الانسان هذا عنده ان رابور كيما يقول لكم ان رابور مع l'ancien système. كي يقول l'ancien système c'est-à-dire la façade audiovisuelle تاع l'ancien système. هادو يعني يقولوا بلي هاد اون بارلون ميم هاد لي دو كونديدا الاخرين ما نهضروش. واحد من الارابي واحد من افلان واحد اكس افلان واحد دار مع بنفليس كان متفاهم مع بوتفليقه ما بوتفليقه جبد به الحصيره الاخر هذا. المهم يعني كاع سون ايسو دو لونسيان ايكول. حنا لازم لنا انسان جديد. لازم لنا بنادم جديد. ستادير كي يقولوا جديد يقدر يكون عنده 50 سنه في عمره ولا 55 بصح جامي خدم ولا حط يدو ولا كولابورا مع لي زونسيان تيليفزيون ولا لونسيان سيستيم ولا باسكو كي دي كولابوري افيك لي زونسيان تيليفزيون كنت كولابوري مع التوفيق ما يرضاش عليك لي زيميسيون تاعك ولا بارول تاعك ما تخرجش في لا تيليفزيون الجزائريه. هذه حقيقه ما تكذبوش على نفسكم. دونك لو 12 هاد لي بريزيدونسيال سون دي بريزيدونسيال دو فاساد فونطوش. راهم حنا يخرجوا لنا انسان عنده تبعيه وديريجون اكتويل تاع بلادنا. صافي لازم ما يعطيلهمش دي غارونتي والله العظيم ما يطلع بريزيدون. وكاين نوت بارامتر انا شخصيا جون دوت تري فور كو هاد الانتخابات يجوزوا. سي كابابل يجوزوا يعني شاك بروبابيليتي فيها اون بارتي ديرور. سي بوسيبل يجوزوا الانتخابات بصح جو فو دوموند لهاد الناس اللي تسبب الانتخابات ما تندموش من بعد تقولوا كاسكون افي زكينا بور 5 ans
زكينا انسان تاع السيستم وافيكتيفمون ما دار والو يا با نوفو نعاودو نقولو 2021 2022 الجزائر الجزائر وما كان حتى حركه فيغ لافون ولا شونجمون راديكال ولا شونجمون براكي دو لا بوليتيك انرجيتيك ولا حوايج من هذا القبيل بالك يفا فيغ باسي لا لوا هيدروكاربور سا فا ايت بيغ ديريير بالك يزيد يفا لومبيري لا لوا هذيك كاع يزيد لها بنود يزيد لها دي كلوز لداخل يزيدو يهلوا الحاله encore plus parce qu'il aura besoin de financement il aura besoin d'argent le seul moyen les rapidement ils renflouent les caisses باش يدير un pseudo programme c'est qu'il يسيب la loi d'hydrocarbures c'est-à-dire نقعدوا بيس ريبيتيتام حنايا دون ان اون دو زون ميم يصراو الانتخابات ويجوز بريزيدون دون ان اون دو زون نعاودوا نخرجوا مانيفيستيو ونقولوا يسقط النظام دوك نقعدوا حنا دوك حياتنا كاع يسقط النظام باش ما تقعدش في هذه زيتيرنال مانيفيستاسيون ليتيرنال كونتيستاسيون الشروط تاع الشعب ايتي فاسيل اي ils étaient réalisables il y a 6 mois de ça لو كان 6 mois de ça داروا هذه الخدمه لو كان لو 12 رانا رايحين ريالمون في انتخابات نزيهه غير حقيقه ماشي يعني نهضركم خيال غير سور لو كان داروا الخدمه هذيك كونامون دوكا ما يخلوا الوقت كابابل هاد لو 12 ما يصراش انتخابات يزفون لي ريكولي بور ليتي بروشان ونقعدوا ندوروا هكذا وكما يقول لكم لو تران وهاد لي نوفو ايفينمون مونديو راهم يسيروا راهم يافونسيو وحنايا مازلنا نون في دو سور بلاس دونك باش tu tires un trait là l'ancien fonctionnement maintenant واش طلب الشعب في الديبي تاع الحرب قال لك يروح بوتفليقه ومن بعد تي كي سي روندو كونط راح بوتفليقه جابوا لنا الناس دو فاساد قال لك يتبعوا كاع كان مازال ما قالكوش لي با ماجور يتنحى قال لك نو لي با ماجور il est en train de faire le boulot يقعد بصح يتنحاو كاع c'est-à-dire كاع لي 3 بي وهاد لي غوفرنمون تاعهم لي غوفرنمون تاع بدوي وما يشبه واش كاع بدوي لا ايتي مانتوني ما تقدرش tu maintiens et qu'une partie de la population des millions d'Algériens quelques millions يزيد يقولوا هذه 3 ملايين 4 ملايين ما قابلينش وما معترفينش دو تو بهذا الغوفرنمون باسكو على هذا الغوفرنمون اللي عينوا ما فوطيناش عليه اللي عين بدوي ما فوطيناش عليه. هذا بن صالح هذا بروفيزوار سي ان بريزيدون بروفيزوار. كيفاش بن صالح حط بدوي وبدوي دار جاب لنا دي مينيستر اللي ما كان حتى واحد يعني لور ديريكسيون بوليتيك ولا لور فيزيون دي شوز الشعب الجزائري مقتنع بهم. سي با بوسيبل. قال لك صوت لنا هذا بدوي سيتي فوزابل سي كو دي كيما يقول لكم سيتي كو دي فونكسيونير على تيت دو سي مينيستير هذايا. هاد لي مينيستر اللي جابهم سي دي زونسيان فونكسيونير طلعوهم في الكرات. قال تولي مينيستر اليوم تاكو 3 فونكسيونير تولي مينيستر. قال نحي القسام نحي جدهم كاع بدوي صوتي جيب لنا انسان واحد اخر ما خرج من سان سيستيم. لو كان جبدوا لنا جو سي با ميم لو كان جبدوا لنا je vais vous dire une bêtise un ancien fonctionnaire par exemple technocrate هكذايا ماشي معروف ما كانش فاساد ما عندوش يعني كيما يقول لكم une image في لي ميديا بصح تري كومبيتون. طلعوا برومي مينيستر قال هذا هو النوفو برومي مينيستر هذا تكنوقراطي سبيسياليست في الاقتصاد صحيح ماشي يخرج ايما وكيما يقول لكم يعني لونسيان ايكول يعني ليكول ناسيونال دادمينستراسيون جيبوا لنا تكنوقراطي فينونسيي ولا ايكونوميست ولا يطبعوه. هذاك الانسان يدير حكومه ذات كفاءات ستادير هو يغني ليكيب يجيب لنا اغوش دوات دي جون كاينين دون توت لي ادمينستراسيون وكاينين ميم دي بيرسون بوتونسييل ليبر c'est-à-dire ما كانوش يخدموا في لادمينستراسيون كانوا هما eux-mêmes يعني دي زونسينيون في لافاك ولا عندهم يعني كفاءات. لو كان دار هذيك ديجا ليماج تصفى كي يولي لو سامبل سيتويان زابي يشوف يقول لك لو مينيستر لو بروميير مينيستر خرج اليوم راح مع المينيستر ديال ليكونومي راحوا فيزيتاو تاع الانستالاسيون ولا يخزر يقول لك هاد الناس ما نعرفهمش. سيتادير الناس هادو يجيبوا ان ديسكور جديد هضره جديده اون فاسون دو بروسيدي اوتر. بالك جو سوي بيرسوادي كو الشعب وانا شخصيا بالك اترافير ماشين وكان زكيت بروفيزوارمون ماشي انديفينيمون باسكو لازم اوبليغاتوارمون فوتيو ونجيبو بريزيدون. بصح قلت هاد الناس هادوما ذات كفاءات راهم يسيروا في الامور داكور حبابنا. دونك هادشي ما ندارش دو لي ديسكور تاع القايد صالح ريبيتيتيف بداها بالرايه الامازيغيه قال لك اللي يرفض رايه يدخل الحبس اللي يدخل لالجي من ولايه واحده اخرى الكار من سيزي تاع لي كار ولي بوس يعني بدات
qui me comme peut-être la répression qui dit pas son nom. Une répression qui dit pas son nom. لحقنا حتى 180 واحد راهم في الحبس سجناء رأي. مانيش نحكي على هذوك اللي ضربوا البوليسيه ولا رماو البوليسيه ولا هذاك اللي دار ان ديلي سولي كا كوميان ديلي ياخذ حقه. هذاك مكتوب في القانون. تدنا ان بوليسيي en plein exercice de ses fonctions que tu manifestes ولا autre chose عندك عام حبس ولا ما نشاء تضرب عام حبس. هذيك ما اوني بور. بصح ما كاش ان تكست دو لوا في الجزائر اللي يقول لك تدخل تمانيفيست ولا ترفد اعلام ولا جيت من ولايه واحده اخرى تمانيفيستي ولا هضرت في ان ارتيكل سور فيسبوك ولا سور شان يوتيوب تدخل الحبس. ما كاش قانون في الجزائر اكزيستي. ولقى الجزائر اي سينياتير وعندنا une représentativité تاع لي droits de l'homme. Donc il signé donc tu respectes la vie d'autrui. Tu respectes la vie d'autrui. Comme شخصيا انا sur cette chaîne الناس يقولوا لي روح تفوتي ما كاش اللي سبيتو ابار اللي سبوني اللي يقولوا لي انا لو فوت سي 12 لا دات فاتيديك سي 12 قلت لهم ليزي مي ميساج اونسو الله يسهل عليكم كل واحد يدير واش يحب الله يسهل بوين بار. حبيت تفوتي حبيت تقول لي في لاشين هذيك لي جو فوت سون انسولت ما ريبونس va être simple الله يسهل عليكم pour le 12 فوتي. اذا لو فوت تاعكم مشى ودانا vers une démocratie انا ندير une vidéo وين je reconnais mes erreurs ونقول لكم effectivement ça je sais que non je sais que janvier نكمل ندير لكم لي فيديو وفيفري نكمل ندير لكم لي فيديو باللي رانا سافا با راها سافا با وماش راح يجي التغيير سي با بوسيبل. التغيير ما يجيش بالطريقه هذه ما يجيش بلا سيزي تاع لي بوس تاع الناس ما يجيش اون ميتون en prison دي جون اللي جبدوا سجناء الرأي ما يجيش en mettant en prison de représentants de partis politiques qui m'a Karim Tabou. C'est un représentant de parti politique. خدمتوا l'opposition. خدمتوا la critique du système en place. في العالم بأسره تروح للأمريكان أو ترامب il est critiqué de tous les jours ماشي غير critiqué il est bombardé tous les jours par l'opposition. Les républicains les démocrates صافي الله يربي عاطينو الراس حبوا même يديستيتيوه de son poste. راهم يديروا في واحد الحركات في الكونغرس باش يطيحوه. تروح لفرنسا تروح لانجلترا كيف راكم تشوفوا البروبليم تاع البريكسيت. بوريس جونسون كاين ناس راهم يضربوا بوريس جونسون دايرين دي فاش فيسبوك ويكريتيكيو فيه والبريكسيت وما يخدمش سيتادير خدمتوا لوبوزيسيون كيفاش دخلوا للحبس خليه يهضر بيسك انت tu es fort ou tu es puissant الشعب راهو معاك ما يقيسكش هذا كريم بابو ولا دخلوا للحبس. Ça veut dire que quelque part, tu sais que tu n'es pas aussi fort que ça. Tu sais que tu as des doutes. Tu as des doutes. Tu sais que Karim Tabou a un du pot capable de changer la donne. Voilà, puisque tu es fort. Puisque Karim Tabou des Zouaf ou Khawana. Ou puisqu'ils sont insignifiants. Qui m'appelle Ben Salah, avec Bad al-Anasir. Puisqu'il y a Bad al-Anasir. Donc on ne fait pas peur. ولا خايف من بعض العناصر اللي تدخلهم الحبس خليهم. ياك قال عندنا 45 مليون جزائري 45 مليون جزائري قال 40 مليون راهم بور الفوت وراهم بور ليتا ماجور. ما ولا ترفد هذوك 1 مليون ولا 2 مليون اللي بقى خليهم يهضروا. قال كوز توجور تو مانتيريس كيما يديروا في الدول المتقدمه. الدول المتقدمه هذا هو الفرق. تلقى اون ماجوريتي بوزي كي ديريج لو بيي والاخر لوبوزيسيون يبلبل ويكريتيك ويبلبل ويكريتيك ويبلبل. بصح هما عندهم ان موندا في اون ديوري بيان ديفيني ils font ce qu'ils ont à faire ويخليوه يبلبل. دي فوا ils lui répondent même de manière هكذا كيما يقولوا ساركاستيك شغل يتمسخروا به. قال هذاك مسكين لوبوزيسيون يهضر il lui reste que ça خليه يهضر. خلي كريم طابو يهضر خلي بالعربي يهضر يهضر خلي هذا الاسلاميين يهضروا حبوا يبلبلوا يهضروا هضر. Puisque je suis sûr de moi, je suis sûr de ma force, ou je suis sûr que ma manière de faire, ou mon programme est le plus solide et sera accepté par la majorité de la population. D'accord? Qui mène à la chaîne, على بالي بلي la majorité تاع les abonnés مسانديني واقفين معايا. هذوك les petits messages à gauche et à droite, les جايين تاع les insultes ou sont insignifiants. Vous avez qu'à regarder le nombre de pouces est supérieur, le nombre de pouces vers le haut est supérieur au nombre de pouces vers le bas. Mais c'est beaucoup, donc les derniers vers le bas ou les mettre des critiques. Sauf ceux
sauf ceux قلت لكم اللي يسبوا ولا يهضروا على l'intégrité de la personne, c'est-à-dire نتايا حاشاك يكتب لك انت حمار ولا نتايا جاهل ولا هاد الاشياء من قبل ما نتقبلهاش sur cette chaîne. C'est-à-dire نريبوندي لهم بالسب والحذف. Ils auront même plus l'occasion d'intervenir. Mais tant que تكتب لي تقول لي انا je suis pour le vote بلادي 2020 je suis contre toi, je suis pas d'accord avec toi, je suis pour le vote d'une manière solennelle et respectueuse, ما نحذفكش نريبوندي لك تقراو من تحت الله يسهل خويا روح فوتي الله يسهل عليك لو 12 روح فوتي ما نسبكش باسكو tu vas me dire je vais voter le 12 وعلاه نتوما تسبونا كيقولوا ما نفوتوش لو 12 دوك نتوما ما تتسبوش كتقولوا نفوتي لو 12 ما تسبنيش انا لو كوتي كل واحد الله يسهل عليه كل واحد عنده sa façon de voir les choses mais ولكن faut pas s'en mordre les doigts من بعد نهار اللي تشوفوا بلي التغيير ما يجيش وتشوفوا بلي بلاصه ولكم واحد وتشوفوا بلي تبوا البريزيدون ونقعدوا في لا كونتينيتي دو سيستيم ما تقولوش qu'est-ce qu'on a fait parce que économiquement قلت لكم 2020 تغيرات جذريه عالميه راح تطيح علينا يا خوتي vous ne pouvez même pas vous imaginer c'est-à-dire même notre politique تاع la vente تاعنا الكبيره les hydrocarbures لازم rapidement نديروا des réformes structurelles كبار بزاف. C'est-à-dire qu'il faut réformer très rapidement. Il faut réformer الشركات الكبرى Algérie, Sonalgas, Sonatrach, لازم réformer à l'intérieur. لازم une réforme fiscale très importante, une réforme de l'école très importante, de la santé très importante et des lois d'hydrocarbures innovantes. C'est-à-dire نروحوا لحاجه واحده اخرى. كاين اللي يقولوا لي نو باللي الحضره هي لا نوفيل لوا مليحه ماشي مليحه ما تقدرش تكون مليحه parce que elle est écrite par des gens اللي على بالهم بلي هذاك الانسان بلي il est là juste momentanément يصرى هذا الفوت تاعكم راكم تستناو فيه لو 12 يصوتي ما يصراش الفوت الشعب راح يصوتيه طو طار دونك il a rien à faire يكتب لك بانو ويقلع هو لا روتريت تاعو اللي بايي و autant que haut fonctionnaire de l'état même il quitte sa fonction يروح ailleurs il sera payé donc دراهمو يدخلوا ما يغير حتى شيء عليه. Par contre le petit salarié algérien يتوشي 18 يخدم dans des petites sociétés étatiques ou le petit fonctionnaire هذاك هو يلعب الخبزه تاعو باسكو ماشي سول اللي يخلصوه 2020 ماشي سول يخلص ولا 2021 داكور. نهار اللي صارت لا كريز ايكونوميك تاع لا فان دي اني 80 لي او فونكسيونير والناس اللي يخدموا في الشركات الكبرى ايتي اونكور بايي. شكون خلصوا مساكن غاليه اللي كانوا يخدموا في لي ناب لي توزا هاد الشركات الصغرى هادو تاع لي كولاو الناس بوندون 4 mois 5 mois 6 mois ما خلصوش. دونك خاوتنا l'urgence est là دونك يتنحاو كاع الغوفرنمون هذا الغوفرنمون تاع بدو يصوتي والسجناء الراي يخرجوا ومن بعد نروحوا الانتخابات ما تحت المشكل. نروحوا الانتخابات يا خويا جيبوا لنا ناس كفاءات وطنيه نقيين كي نون با اون فيترين اوديو فيزوال الجيريان جدد كاع ما تجيبليش انا من الزدور اللي يبلبل في النهار يبلبل في قناه الحمار باسكو باش يدخلك تبلبل في قناه الحمار سي كي كوني تا لين دو كونduite سينو ما تدخلكش. جيب لي انسان ما نعرفوش يكزيستي وقلت لكم جو فو ريبيت يكزيستي ودكاتره واساتذه في الجزائر في الجامعات عندهم دي تري غروند كومبيتونس. جيب هاد الناس هادوما خلط معاهم ناس sont déjà dans la fonction publique c'est-à-dire à très haut niveau هما اللي يكتبوا les lettres هما les correspondants de ministère à ministère يكزيستيو ان فونكسيونير تلقاه نازيه تاع يعني يخدم dans un ministère يخدم في الكابيني ولا تقدر تجيب لنا انسان هذاك ميم خدم بلونسيان سيستيم باسكو il avait pas le choix خبزتو دوك نحن كاع لي فونكسيونير ندخلوهم الحبس ولا نقول لهم روحوا ادخل دارك. نو كاين دي فونكسيونير دي هو فونكسيونير نزهاء خلط معاهم دكاتره جيب لنا ناس قال هذا الدكتور فلان هذا بروفيسور فلان هذا الانسان هذا او فونكسيونير خرج ملينا وخرج من نيطا هذا نجيبوا لنا دي مينيستر اللي عندهم هيئه تاع مينيستر دخلوا معاهم دي زونسيان والجماعه اللي راهي تقول باللي نتوما الناس اللي راكم تساندوا في الحراك vous avez pas de représentants سي صافي لي ريبريزونطون تاعنا في الحبس راكم نتوما لو سيستيم لي زا كيما يقول لك لي زامي اون افون وحده باسكو فاقلهم قال لك تيان هاو كريم طابو هاو بورقعه هاو الناس اللي دخلتهم الحبس هاو بالعربي من هذوك ديجا تخرجوا هاد العشره برينسيبو
اللي دخلتهم الحبس باسكو سردوا الراي تاعهم ils ont donné leur avis زيد حطهم في هذا الجوفرنمون و تري رابيدمون نديروا انتخابات c'est-à-dire بدو يصوتي به بجماعته سجناء الراي يخرجوا شويه سجناء الراي كلكو ريبريزونطون تاع الحراك اللي عندهم لي كومبيتونس تكنيك و كونيسونس فيلوزوفيك و représentativité معهم دي او فونكسيونير اون فونكسيون ديجا اللي يعرفوا لي زاركان دو سيستيم زيد لنا بعض البروفيسورات وكلكو كفاءات وطنيه هكذا كاينه اون دي جون خلط tu fais un gouvernement un premier ministre اللي يكون انسان تري تري كومبيتون والناس تشهد عليه باللي ما يدو ما ملطخه في اوكين افير ما خدمنا مع اونسيان غوفرنمون ولا والو الى اون ايكيب هكذا الناس تشوف اللي الناس خرجت من الحبس ولابيزمون اي لا يا با دو بروبليم دونك تقدروا تقولوا لنا دون ماشي ديسمبر فيفري مارس افريل او بلو تار نديروا انتخابات وانا شخصيا نزكي هذه الانتخابات parce que قلت لكم les acquis ne vont pas venir du jour au lendemain بصح ça sera quand même un autre morceau important que شاب اروح كيما يقول لكم يديه من هذا الحراك هذا ستاندير راح بوتفليقه وجماعته لي برينسيبو باسكو مازالوا العصابه مازالت برا زدنا ربحنا plus de sérénité et plus de liberté d'expression parce que سجناء الراي يخرجوا عندهم الحق يهضروا درنا حكومات كفاءات وطنيه ان بوبوري خلوطه هكذا un petit peu de tout le monde من كل ولايات ومنا نروحوا الانتخابات غابيدمون والبريزيدون اللي يجي نزكيه انا شخصيا نزكيه même نقولوا يعني dans sa ligne de conduite principale ما نكونش داكور معاه بصح نزكيه باسكو كيسكو جو me dire باللي تنحاو كاع والناس راهي تهضر خرجت من الحباس وراهي تهضر وما واش نزيد نجبد لهم حاجه واحده اخرى واش نقول لهم نو ماتنون فوا لي لازم نروحوا لا لون vous allez nous ramener des pierres de lune باش نامنوكم سي بون هم لي دو تروك برينسيبو ومن بعد يجي بريزيدون نفوطيو عليه يجيب حكومه جديده ناس جدد qui sont pas impliqués dans l'ancien système يخدم pendant 5 ans il va mettre en place des petites choses timides parce que ما تستناوش le changement du jour au lendemain اذا ما دارش الخدمه dans 5 ans نعاودو نفوطيو على انسان واحد اخر هذا ما كان واذا كان مليح نعاودو نفوطيو عليه même انا ما نفوطيش عليه انتم تفوطيو عليه parce que vous allez me dire بلادي 2020 ها tu critiquais regarde qu'est-ce qu'il est en train de faire بصح dans l'état actuel des choses ce n'est pas possible يجينا انسان c'est pas possible يجينا انسان نزيه وجدوا روحكم قلت لك la tébonisation de l'Algérie et on marche il y aura que تبول اذا ما تبولش باسكو قلت لكم في كل افتراضات فيها دي ديفيرجونس يجينا انسان واحد اخر من السيستم بالك ميهوبي بالك يجيبوا لنا بن فليس يعطي دي غارونتي ليطا ماجور بالك لا بنفليزيزاسيون دو لالجيري ساجا يخرج لكم واحد من لونسيان سيستم واذا جابوا لنا واحد ما نعرفوش كاع عرفوا بلي سي اونكور بير ساجا كوم نحص روال كاع راهو بلحفه داكو خاطي دونك واش نقول لكم je souhaite un très grand courage للناس اللي رايحين يمانيفيستيو غدوه توجور سلميه خوتي توجور سلميه باسكو هذيك هي لا فورس تاعنا الله يجيب الخير لبلادنا ان شاء الله وكما يقول لكم الحاجه المليحه لبلادنا ان شاء الله ربي كو جو لا بريسيبيت ان شاء الله et puis واش نقول لكم يعني le 1er novembre est une date très importante l'inconscient collectif algérien ou l'histoire algérienne donc j'espère que هذا النهار يكون مزكى ان شاء الله يا ربي réellement j'espère que l'ampleur des manifestations redouanes va apporter un petit supplément pourquoi pas une des deux conditions c'est-à-dire تنحي حكومة بدوي ولا خروج سجناء الرأي c'est déjà si on peut gagner ça sera formidable pour كما يقول لكم ramener de l'apaisement لبلادنا ان شاء الله d'accord والسلام عليكم و très bientôt ان شاء الله